السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة فضولك مش هيخلص. عمرك سألت نفسك صوت الرعد اللي بنسمعه ده لما البرق بيضرب ده جاي منين؟ طب هل ده انفجار في السماء ولا في تفسير تاني أغرب من الخيال؟ وهل ممكن يكون له معنى أعمق وأصل مختلف تماما؟ النهاردة هنتكلم عن سر صوت الرعد بين العلم والدين. في حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: الرعد ملك من الملائكة موكل بالسحاب، معه مخاريق من نار يسوق بها السحاب حيث شاء الله. يعني صوت الرعد ده مش مجرد صوت طبيعي، ده صوت ملك من الملائكة يسوق السحاب بأمر الله. وده بيورينا قد ايه ان السما مليانة مخلوقات احنا ما نعرفهاش، وكل حاجة بتحصل بإذن الله. لكن كمان العلماء لاحظوا ان لما بيحصل البرق بيخرج ضوء قوي بيسخن الهواء حوالين السحاب، فده بيخلي الهواء يتمدد بسرعة ويعمل صوت انفجار، وده اللي احنا بنسميه صوت الرعد. يعني العلم بيشوفه كظاهرة طبيعية، لكن احنا كمسلمين عارفين ان ربنا هو اللي بيأذن باللي بيحصل ده كله. طب عارفين ليه بنشوف اصلا البرق الاول وبعدها بنسمع الرعد؟ ده لان الضوء اسرع من الصوت. يعني البرق بيضرب، الضوء بيوصل لعينك في لحظتها، لكن الصوت بياخد شوية وقت. فالعلماء لاحظوا ان كل 3 ثواني اللي هي الفرق ما بين الرعد والبرق، معناه ان البرق حصل تقريبا على بعد 1.5 كيلو. يعني البرق يعني مثلا لو البرق حصل وعديت كده 1 2 3 والرعد جه بعده، يبقى ده معناه ان البرق كان في مكان بعيد عنك حوالي 1 كيلو واحد. مثال واقعي اكتر عشان نقدر نفهم: تخيل كده انك من بعيد شايف حد بيضرب على طبلة، فانت شايف ايده وهي بتتحرك الاول، بعد كده هتسمع الصوت هيوصلك بعد شوية. ده نفس الفكرة تقريبا اللي بتحصل في السماء. فتيجي نبدلها مثلا، وبدل الايد ديت هيبقى هو البرق اللي احنا بنشوفه الاول، وصوت الطبلة اللي بيوصل لنا بعد شوية ده هو ده صوت الرعد. دلوقتي بقى كل مرة تسمع فيها صوت الرعد افتكر ان ده مش مجرد صوت مخيف، وان دوت صوت ملك من الملائكة بيأدي مهمته اللي ربنا وكله بيها. وده بيخلينا نحس بعظمة خلق ربنا، وان السماء مليانة جنود ربانية. لو الفيديو عجبك واستفدت ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد من سلسلة فضولك مش هيخلص، كل حلقة معلومة أغرب من الخيال. سلام مؤقت وفضول مستمر. كنتم مع فضولك مش هيخلص.